سؤال الآن، أنا المتحدث إذا ردت أروح ألتقي فد واحد مشهور معروف، عالم، مرجع، مسؤول كبير بالدولة مثلا، شو أسوي؟ ألبس أفضل ملابسي وأرتب حالي وأنظف نفسي وأمشط شعري وأحط عطر وأروح. أنا الآن لما أصلي ببيت شلون أصلي؟ أنا رايح ألتقي بالله، لا عالم ولا مشهور ولا الله رب الأرباب. من أصلي شلون أصلي؟ المفروض أنا من أصلي شو أسوي؟ ألبس أفضل ملابسي، ألبس أفضل ملابسي وأخلي عطر وأمشط شعري. هيك العرفاء كانوا هيك يسوون، لا تتصورون هذا كلام غريب. العرفاء هيك كانوا يسوون، يمشط لحيته ويلبس عمامته ويعدل روحه ويعدل هندامه، واكو مكان خاص يصلي به، هذا له قداسه، له وضع، مو يصلي بنص الجهال، لو يصلي قدام التلفزيون، لو يصلي.